خرب دينارها، هم خربت هم خربت. نحن لا نهزم. بس اوقف اوقف اوقف، بس فسؤال، انت مشغل لي نحن لا نهزم، انت جاي تحرر المنطقة، جاي تبيع غاز. بعد شنو؟ هذول الشباب دا يحرقون بالنار، انا عليش يومية كل اسبوع صارت لي ماكينة، خله خبره بالغاز يجي بدب الغاز حتى اخلص من سالفة المكان اليومية. زين انت تعال قل لي، كل ما اشوفك تترس غاز من محطة تفر المحطة مرتين، عليش؟ بس فهمني. ناخذ قليل الغاز وندور مرتين، لين يسأل احنا نقول والكعبة فرتين. هسه شو اقول لك؟ صح لسانك، الله يطيح حظك. السلام عليكم. ايه اكو. دقايق وانا يمك. امر تأمرني امر. هلا كل الهلا. حلاق ويدور غاز، والله ما ادري شنو هاي السالفة. تروح وياي؟ امشي اروح وياك، هم ايده زين، ايده زين. يلا امشي. ولك ما تقول لي شنو شاد محرك مال واوي، هسه توني خابرتك. شو يومية تقول لي جيب الغاز البيت، اليوم المحل شكو؟ مو غير شفت على اليوتيوب هذول اللي يحلقون الشباب بالناران، يومية صارت لي ماكينة، يومية ماكينة، اسبوع يومية يجيبها، كل اسبوع ماكينة، كل اسبوع ماكينة، المكان كله صيني، فشفت مقاطع فيديو على اليوتيوب يحلقون بالنار، قلت خل اجرب هاي التجربة. بمن راح تجرب ان شاء الله؟ نجربها باي زبون يجينا جديد. اقول لك انا جيت من هناك ويا ابو شهاب اذا زين. ايه انت بالماكينه ويوميه قارب مني، دنا بالنار. على مسؤوليتي، اذا ما عجبتك الحلاقة لا تدفع فلوس. على مسؤوليتكم؟ على مسؤوليته بالغاز. هاي شنو؟ دك احمد شنو؟ انفجار لك، انفجار شنو؟ انفجار.